السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياك عم ابو عايد. هلا حبيبي يابا، هلا. شو هالفلافل هذا عم ابو عايد؟ والله هذا من خير بلدنا بإذن الله، والله مبين زيك. فلافل غزاوي الأصلي. شو حاطين عليه؟ هذا الفلافل شوية حمص، على شوية عدس، على توابل. اللهم وربنا صل. يحفظ النعمة علينا يا رب هيك، وما يزلنا لحد بإذن الله. اللهم صل على سيدنا محمد. يعطيك العافية عم ابو عايد. يعافيك الله يا